في فيديو اليوم انتو راح تتحكموا بيومي كامل. اليوم حطيت لكم story على الانستغرام وخيرتكم شو راح اكل بيومي او شو راح اعمل. طبعا لو مالك متابعين على الانستغرام، هذا الانستغرام تبعي، بنصحك تروح تتابعني لقيتوا اي شيء راح اسالكم عليه هنيك، ويومياتي كلها حتكون هنيك. طبعا بنفس الوقت ما ضل شيء على 300 مشترك، خلينا نوصل 300 مشترك، نحن هلا تقريبا 230. فهلا اي واحد بيشوف الفيديو مالك مشترك بالقناة، اشترك وفعل زر الجرس و like مشان يحفزني استمر. قبل ما نبدا المقطع لا تنسى تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مشاهده ممتعة. وطبعا ما بيبدأ اليوم بدون قهوة، واصلا كان واضح علي انه كتير حبيتها. وطبعا هون لا تسألوني ايش كنت عم بسوي بالاسانسير، حتى انا ما بعرف. يا اخي ما احلى شرب القهوة مع هاي المناظر. طيب هون سألتكن اول سؤال، اكل حلو ولا لا؟ واغلبكن قال انه اكل حلو، فيلا تعالوا. طبعا طلبت رز بحليب وطلبت مع شغلة تانية ما بعرف الصراحة شو هي، بس ما كنت عم بحسن اقسم، خلص هلا اصلا رح اكلها بايدي، ما في داعي تشوفوا المناظر. هون سألتكن اروح على البيت ولا على الجيم، اغلبكن قال لي اروح على الجيم، فمشان هيك يلا على الجيم. وصلنا على الجيم، بس بدي بدل اغراضي وارجع لكم. وهون بلشت اول شي بالجري، ويعني انا كتير عندي لياقة عالية وما تعبت ابدا، يعني طبعا متعبة. خلصت التمرين بس انا حرفيا يعني ما بعرف تعبان. هون كتبت لكم اتعشى على كيفي ولا اكل اندومي، فاغلبكم قال كل اندومي، فيلا نجيب الاندومي. هلا رح احط الاندومي، طبعا رح اعمل وحدة بس مشان عشان الرياضة اللي عملناها ما تروح على الفاضي. طبعا انا بحب احط الصوصات اول، بعدين بس تجهز احطهم فوق، يعني ما بحب احطهم من البداية مشان الطعمة ما تروح. هلا رح احطهم على الصحن. وين الصوص؟ خلاص رح نزلهم ونرجع لكم. وهون بلشت اكل وما حبيت اسمعكم الاصوات لان الاصوات يعني كانت شوي. سلامات حسبي وداي. هون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لو مالك عامل like اعمل like، واشترك بالقناة. الفيديو الجاي اكتبوا لي بالتعليقات شو احط لكم لون هي يكون بالخلفية طول الفيديو الجاي. وطيب لو شاهدت لحد الآن بالانستغرام رح تبعت لي محتوى للفيديو الجاي، تمام؟ واكثر محتوى رح يعجبني يعني فكرة للفيديو الجاي رح طلع بالفيديو الجاي ورح اعمله. فمشان هيك عم بنتظر افكاركم على الانستغرام، وهذا كمان انستغرامي ابعتولي. وبس والله هون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. سلام.